والشهيد شيع صفقة وما نسوى عليه. الزعيم الرعب الدليمي عند المايك، الزعيم ابو خالد عند البيك يا اخوة المنيوكة. هذا مايك صادر من احد ابطال ال702 تفنيش طيز اخت ابو حيدر، ابو حمد مدري ابو حيدر ايري. اصعد ولك يا اخو الشرموطة. طيز امك اليوم ابن اخو بلعت العير، افتح على طيز امك المد. ابن اخو بلعت العير، طيز امك اليوم رايح حنيك وهمد همد. على طيز امك ابن بلعت العير، رانيش طيز اختك يا حيدر محمد لعيون ابو خالد، واخليك تقول قل هو الله احد والله الصمد. ابن اخو بلعت العير حيدر محمد، بعد لا اشوفك تقامز ابن اخو بلعت العير على طيز امك السيف والغمد. ابن اخو بلعت العير حيدر محمد، زبي بطيز اختك بتكلش جامد. ابن اخو بلعت العير، بعار طيز امك ابن اخو بلعت العير، وكل سفتك اليوم راح اسوي معتمد. ابن اخو بلعت العير حيدر ابو حمد، لا نشطيز امك ابن اخو بلعت العير، وطيز اختك انت عامد. عير بكس اختك ابن اخو بلعت العير حيدر محمد لعيون اخوي احمد. عير بكس اختك ابن بلعت العير، بعد لا اشوفك تقامز ابن اخو بلعت العير، لاني اختك بعير اخوي اللي اسمه محمد. ابن اخو بلعت العير على طيز امك انا ابد كلش مستمد. ابن اخو بلعت العير على طيز امك افتح القرمد. على طيز اختك ابن بلعت العير، انت اجي كتكوت وما المايكات. عير بكس اختك اذا عندك مستوى يا اخو المنيوك، اخت امك انيجه. في خلد الرجال.